ايه ده يا خالو؟ ولا اي اتجاه؟ اي اتجاه اي اتجاه. خلاص خلصت. خلاص تحفة حلوة جدا. بس دراعي وقف. هو انت اللي بتصور ولا انا؟ انت بجد والله؟ انت والله انا بصور حاجة. انت بتصور حاجة خالص. شوفي ابويا. بقى تعمل ايه؟ مش انا قلت لك يا بابا؟ قلت لي ايه؟ ماما صح؟ قلت لك ماما قالت لي دي بره. ده بره، هو اللي طيره. مجرمه. هو انا اعمل ايه بقى دلوقتي؟ فين بقى السافر اللي قال لك ليه؟ ليه خايف؟ لف كده.